سمر بعتت لي بتقول لي في التعليقات لو سمحت، انا عايزه اشتغل، انا مسؤوله عن اولادي، انا عايزه اسافر، انا مسؤوله عن اولادي. اولا، مفيش واحده هتضطر ان هي تسافر الا اذا كانت ضاقت بها سبل المعيشه في الداخل، فعايزه تدور على اي فرصه سفر او اي بحث عن رزق في بره بلدها. وطبعا مش هسألك فين الأب، لأنه مش موجود بأيا كان صفة الوجود بتاعته، صفة عدم الوجود بتاعته، فهو مش موجود. فالفيديو ده عملته نصيحة أخوية لأي أخت تفكر إن هي تسافر، سواء كانت متزوجة أو غير متزوجة، أو متزوجة بمعنى إن هي ما عندهاش حد يعولها فعايزة تسافر، أو غير متزوجة وعايزة تجهز نفسها، أو أيا كانت سبب السفر، لأن كل واحدة ربنا أعلم بيها بتفكر في السفر ليه. تمام. فدي نصيحة أخوية من أخ لأخته. أولا، مفيش واحدة تفكر تسافر بره بلدها بتأشيرة اللي بيقولوا عليها تأشيرة حرة، إن هي تيجي تدور على شغل. دي أنا برفضها رفضا تاما، وده رأيي الشخصي، أيا كانت بقى إيه تقبل أو ترفض الرأي بتاعي. تمام. فأول حاجة قبل ما تفكر إن أنت تسافري، شوفي أي مكتب من مكاتب التوظيف وادي لهم المؤهل بتاعك علشان يشوفوا عقد مناسب للمؤهل بتاعك وتسافر عليه. لان اللي احنا بنشوفه هنا مهازل، ان في بنات جايه او ستات جايه بيدوروا على شغل وما بيكونوش جايين على عقد، ومهازل بتحصل. ليه بقى؟ ايه السبب؟ هقول لك انا ليه. السبب ان بتيجي مفيش سكن ليها، فبتضطر ان هي اي حد خيط نجاة يجي لها فبتوافق عليه على طول، ان هي تروح لاي حد اي شغل بيجي لها، فعايزه تشتغل اي شغل عشان السكن تسكن في مكان. العقد اللي انت هتيجي عليه او اللي هيتوفر لك وانت جايه من بلدك هيبقى متوفر فيه السكن، وهتبقي جايه عارفه ان انت رايحه تسكني فين. لكن اللي بيحصل وهنشوفه ان في واحده جايه وعمالين يكتبوا على الجروبات: يا جماعه اخت ليكم محتاجه سكن، شوفوا لها سكن، اخت ليكم بتدور على شغل يا جماعه وقاعده من غير شغل. الكلام ده كله ما ينفعش نهائيا. لو بتفكري تيجي، اللي بيحصل قلة الأدب بتيجي من القريب قبل الغريب، والقريب معروف مين والغريب معروف مين. فما تفكريش ان انت تسافري بدون عقد، بدون ما يكون معاكي انت جايه على سكن معين، جايه على شغل معين، عارفه انت جايه فين، رايحه فين، هتروحي تسكني فين، وامورك تكون كلها تمام. غير كده ما تفكريش تسافري. ونقطه ثالثه، ما فيش حد، ما فيش واحده تسافر على زياره شخصيه وتيجي، علشان اللي احنا بنشوفه مهازل مهازل، وخاصة في الزيارة الشخصية تبقى جاية تقول هنشوف الشغل وهنشتغل مدة 3 شهور، ولو كده هيظبط لي أموري وهيجيب لي عقد عمل، وارجع بقى اجيب عقد عمل، والكلام ده كله مرفوض نهائيا. واللي بيحصل ال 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 الأسوأ مش ظاهر. الحاجات اللي بتظهر دي حاجات خفيفة، والمشاكل اللي بتحصل حاجات خفيفة أقل من المشاكل اللي موجودة فعليا. والحياة مش وردية هنا. ما تفكرش إن الحياة وردي وتيجي وتلاقي الشغل وترسمي أمال في مخيلاتك وكلام من ده. لا، نهائيا نهائيا. الأوضاع مش حلوة. الحياة ماهيش بامبي لأي واحدة تفكر تيجي تسافر. فكري مليون مرة قبل ما تفكري إن أنت تاخدي قرار السفر. شوفي عقد مناسب، تروحي على شغل متحدد فيه العقد بتاعك يكون صحيح، متحدد فيه الراتب بتاعك، متحدد فيه السكن بتاعك، متحدد فيه المواصلات بتاعتك، ان انت رايحه عارفه راسك من رجليكي، مش هتروحي تترمي في الشارع. اذا كان في واحد ولا اتنين هيعوزوا يساعدوا ان هم ياكلوكي، هتلاقي 1000 واحد عايز ياكلك. فما تفكريش فكرة سفر ان انت تسافري وتقولي اروح ادور على شغل. خامس حاجة بقى ولا سادس حاجة ايا كانت النقطة بتاعتها، مفيش واحد على التيك توك هيساعدك ب... ب... بان هو شغل كده والسلام. لا، مكتب مخصص يساعدك، مكتب من مكاتب التوظيف. والفيديو ده انا عملته لعل الله ان هعمل لك اشاره في التعليقات، لعل الله انه يكتب لك خير فيه، ان يبعت لك حد يبعت لك عقد او يبعت لك تاشيره، سواء انت او غيرك ايا كان، يكون محتاج حد وتكون مؤهلاتك مناسبه ليه. يا رب يكون الفيديو مفيد. شيروا يا جماعه الفيديو، لعل الله انه إن يبعت حد يساعد الناس ديت بحاجه تكون مناسبه ليهم وحافظه لكرامتهم. السلام عليكم.